كطرح واحد الاشكال بالنسبة للوجهه، والحمد لله اللي دابا عام على عام بدات كتحسن. وعرضنا aussi ال programme يعني ديال l'animation اللي غتكون ان شاء الله في الصيف، اللي هي حاولنا اننا نعزوها بالانشطه الثقافية والترفيهيه بالنسبة للكبار والصغار، عروض فنية وتشكيليه. غادي يكون واحد الفضاء اللي هو اللي كيمكننا من نقل وتتبع كأس العالم اللي هو غيكون في مارينا ان شاء الله. و كنتمناو ان هاد اللقاءات التواصليه تكون يعني تستمر باش يمكننا اننا نوصلوا هاد الفكرة وهاد الافكار وهاد الشيء كاع اللي كيدار وهاد المجهودات اللي كتقام واللي يمكن ما كنهضروش عليها بزاف. وكاين بزاف الناس جنود الخفاء اللي خدامين على هاد الشيء تقريبا هذه سنة. وهذا العام رحنا خدمنا يد في اليد مع جميع الفاعلين، ونتمنى ان شاء الله يكون صيف ناجح بكل المقاييس والمعايير ان شاء الله.